كرمالك سكرت لي المي بعد ما خلصت سقاية. رح يخلص البير وبعد ما خلصت سقاية. لا أنا شمي ريحة بخل، ما كنت عارفة، عم بكتشف شوي شوي يا زلمة، ما حدا أخذ معه شي بهالحياة. افتح المي. طيب رح ضوي المي وأمري لله. ايه يلا هيك. ما بدك تاكل بندورة؟